بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم. فما لي سواك إليه أرفع شكوتي الله يقبل من إليه أنابا متوسلا بالهاشمي محمد خير البرية ملة وكتابا هو صاحب الجاه العريض ولم يزل عند الإله معظما ومهابا فوق البساط بنى ونودي باسمه دس يا محمد لا تخف إرعابا أنت الحبيب ومن يطاق أطاعني يا أكرم الخلق الجميع خطابا. يقول الحق سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ختنا إخوة الإيمان والإسلام عود طيب كريم ومبارك ليات الله الليلات التي يتلوها علينا فضيلة القارئ الشيخ عبد الفتاح الباشا المعروف المقيم بأبيدا فليتفضل مشكور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم يلتقط بعض السيارة يلتقط بعض السيارة إن كنتم فاعلين أرسله معنا غدا يرتع
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
أرسله معنا غدا وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. وهم لا يشعرون. وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا عند متاعنا وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون كذب قال بل سولت لكم أنفسكم فصبر جميل
فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا والدهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا والله عليم بما يعملون. والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس
دراهم معدودة وكانوا فيه من وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده وكذلك نجزي المحسنين وكذلك نجزي المحسنين وظلمت
صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. وكذا إخوتنا الإيمان والإسلام قد من الله علينا بالله الخير آيات بينات لها علينا فضيلة القارئ الشيخ عبد الفتاح الباشا القارئ المعروف والمقيم بأبنيه. نقلت وزيعت لكم على إحدى موجاتنا الإذاعية والهندسة الصوتية دارة عبد الشبراوي البيهان مدغم. خدمات الفندقية مصطفى الأصيل أعمال الإمارة أولاد أبو الجيجة بسنة. وشكر الله سعاكم جميعا ورحم الله موتانا وموتاكم جميعا وسبحانه الله